السلام عليكم، toujours معكم امين ايمو. Bon، جيتكم اليوم على خاطر هذا الخبر هذا اللي راه يدور، هذا تاع بن غفريت، بن غبريت، كي نقول هذيك تاع القرايه. قالت لهم التلاميذ اللي راهم الاساتذة تاعهم دايرين اضراب، تما يروحوا يشرو سيديات ايا ويديروهم في الدار هكا ايا ويفوت الباك تاعه normal. وبصح مشكله، c'est-à-dire وين يشري هاد السيديات؟ وهاد السيديات وين ينباعوا؟ وين يتفرجهم؟ وين يسمعهم؟ parce que كاين اللي عندها، كاين اللي ينجم يشري سيدي صح، بصح وين يسمعه؟ كاين اللي ما عندهاش ميكرو في الدار، كاين اللي ما عندهاش Walkman، كاين اللي ما عندهاش la chaîne في الدار هكا، وين يسمع هذا السيدي؟ وين؟ هاي نقولوا واحد هكا شرا سيدي، هاي با يستغلها، ما عندهاش وين يستغلها، تما يولي يروح يدور على الوطا في ال parking. اي محمد حمش باني ما يسيغي هذا السيدي بالخف 5 دقائق من ايوا الدرس راه راني باغي نراجعه. يركب مع طاكسي يقول له دير لي هذا السيدي حمش باني راني مكونسونطري، راني غادي نفوت الباك. ولا نقولوا خمسة تلاميذ هكا يديروا 50 50 50 بيناتهم، ايوا يكرو l'auto يقعدوا يدوروا بها هكا في centre-ville، ايوا دايرين سيدي تاع فلسفه، هيا قال ان المتنبي قال منا وكاع، ما c'est comme si راهم قايسين بروفيسور معاهم دايرينه في الملايا وراه يشرح لهم في الدرس وكاع. وهذا السيدي غادي يولي ينباع برا عند الفراشه، يولي يبيعوا سيديات وصحاب الطوابل ولا ديسكوتيك ولا هذوك اللي يبيعوا les CD، هي ينباع مع ال chanteur مع هذوك كيما نقولوا مسلسلات وكاع normal. هيا هنايا وين المشكل؟ parce que المشكل هو واش؟ C'est quoi؟ هو les chanteurs غادي يشوفوا باللي الشباب و les jeunes وكاع راهم يطلبوا بزاف les سيديات باش يروحوا يقروا وكاع، تما c'est du business. اش غادي يولوا يديروا؟ يولوا يخرجوا سيديات. وك les chanteurs تاعنا زعما غنوا على كلش مساكين، على حاجة ما خلوا عليها، غنوا على الحلوى، غنوا على الصبابيط، غنوا على التفاح والبعويده، غنوا على الماسويات، غنوا على الحرب، زعما غنوا على الجامعات، غنوا على فيسبوك، غنوا مساكين حتى على les enfants مساكين خونوا لهم غنيتهم. كابتن ماجد هذاك، موغلي، سازوكي، غنوا على كلشي مساكين. دروك بقات لهم غير التربيه، القراية مازال ما غنوش عليها. دروك جاتهم l'occasion. بن غبر، بن غبر، غربيط، غفريت، غبري، والله ماني عارف كيسموها هذه، عطاتهم الفرصه. دروك غادي يولوا يخرجوا ويعجبوا لنا في les albums. دوك تولي تسمع العجب تاع القرايه، يخرج لك على الفيزياء، يخرج لك على القانون. تما كل واحد يشري على حسب la région تاعه. كيما حنايا اصحاب الغرب نشرو سيدي استاذ version راي، اصحاب الوسط يشرو استاذ version شعبي، ويو من الهيتا هذوك اصحاب الشرق يشرو مالوف. Par exemple version راي، هيا نسمعو كيما نقولو شاب بلوم بلوم هذا خرج لنا اغنية تاع spécial مادة الرياضيات، 1 1 زائد 1 ألا لا تساوي 3، ألا لا 3 خلاطة، ألا لا ما تبغيش السماطة، ألا لا يا 4 شحابة، ألا لا شحال تبغي القعدة، ألا لا لا تايب العقدة، ألا لا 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 ولا لا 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 لا. جاتنا رسالة واحدة أخرى من عند جدول الضرب، قال لك هادي في خاطر الخوارزمي في ديك الرقدة. وجاتنا رسالة واحدة أخرى من عند الدالة، قالت لك هادي contre عليك يا ال maths بيك بالتلاميذ تاوعك وفي خاطر الفيزياء وفي خاطر ابن سينا، ورانا هنا حتى الصباح وقبحة تمارين. هيا دروك نسمعوها version شعبي، كيما نقولوا صحاب الوسط يسمعوها version شعبي. 1 1 1 زائد 1 تلقى 1 في الوسط تساوي 3 4 و5، تقابلهم الهيتا عملية الضربة. على بالي بلي ما فهمت والو، غادي تدي zéro، غادي تدي zéro، بن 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 zéro. هيا يبدو غير يخرجوا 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 يخرجوا، اي ça y est تولي سهله، تولي ما يوليش عندك problème هكا تاع سيديات ولا من تشري ولا. اي par exemple خاصك باغي تقرا جغرافيا، باغي تقرا على الجزائر، كيما نقولوا عندك سؤال على الجزائر وكاع، هيا تروح تشري سيدي تاع رابح درياسه يغني على يا غمريدي اسلامي للغربه، وبدا يعد في الولايات والمدينات والبلديات وكاع، هي تولي تعرف الجزائر من الجول للجول. Par exemple عندك بحث على وهران، تروح تشري سيدي تقول اعطيني هواري بشنات تاع ارسم وهرانا. Par exemple بغيت تعرف Alger ولا تروح تشري سي دي تاع دواتني مسكود، هذاك يحكي لك على الجزائر العاصمة من القول قول ثاني. الجزائر العاصمة صورتك باقية في قلبي ديما، يبدا عندك باب الواد الحراش منا بالكور. وال problème c'est que les élèves تاعنا حنايا في ال classe قدامهم الاستاذ والمطرق ياكل والمدير والدنيا وكاع، وما يقروش، ما يبغوش يقروا. انا اللي غادي يروحوا للدار ويدير سيدي ويقعد يقرا ويتبع في الاستاذ، والاستاذ يشرح له وهو يتصنت له ويوم concentré، وثنا ما يشوف لا في فيسبوك ما يكونيكتي ما والو. هذا الشيطان. يا par exemple واحد يدخل chambre تاع كيما هكا يدير سيدي هذاك تاع شاب حسام تاع او ايه او ايه اللي كابيشي ليبي او ايه، يبو يدخل عليه يقول لها شاك دير انت كيف هادي او ايه شا ولا هذا، يقول لها بويا راني réviser رياضة، عندنا حصة تاع رياضة هذيك. بولا يقول لها صح هيا الله يعاونك ولدي، هيا ما تجريش بزاف هذوك تاع هي ما تجريش، الا خصك شوية ما غير تطرف في الباب نجيب لك شوية ما. ولا par exemple وحده ثاني تدخل دارها تقرا، هيا تقول له ما تقول راني نقرا ما ديرونجينيش، هيا تقول لها صح هيا دخلي قري، هيا دير سيدي هذيك تاع هذيك نجمه هذيك ولا مش قمر ولا شمس ولا، هيا تقول لها ايه حي عليا طير او طاحوا عليا طير بالبوشيه طير وجاو الجدارميه طير عاد لهم بومبا طير ياو في دارهم طير ياو طرطق لهم على والديهم طير انا على والديه طير ياو جدبوه طير ياو قليع والديه طير. يا يما تقولها شراكي تريفيزي يا بنتي هاد الحية هادي بومبا البوشيه شو ولا هذا، هي تقولها لا ماما راني ندير فيه بحث على الحرب الاهلية في ليبيا والثورة البولشوفيه. هي تقول لها ما صح بنتي هي réviser غير حرزي غير طرطق عليك بومبا وصاي، parce que من قبيلة نسمع فيك غير البومبات البوشيه الجدارميه حرزي تجيبيهم من هنايا. Bon la vidéo تاعنا كملت اليوم، بغيت نقول لكم بلي هاد الحية تاع سيدي ومنا وكاع هادي ما تاكزيستيش يا سي محمد. حنايا اساتذة كانوا قدامنا دايرين كي الرعد واقفين قدامنا ما كنا نسعفوهم، ما يتساعف سيدي هادي كاع ما كانش منها. إيه سيدي نيرفيك هذاك الاستاذ اللي يكون يشرح هيا تقرد له والديه هيا وتهنى منها هيا صاي. Donc عاودوا ردونا الاساتذة تاعنا وتلاميذ تاني نتوما ساعفوا شوية هيا وزيدوهم شوية في الخلصة هيا وربي يسهل، والسلام عليكم وبارطاجوا.